السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. هذا النهار غنشرح لكم الشابتر الاولى ولا الفقره الاولى ديال لا شيمي اورغانيك اللي متعلقه بسكوليت كربوني دي موليكول اورغانيك، سيتادير الهيكل الكربوني ديال الجزيئات العضويه. غنبداو اول حاجه بلا ريبريزونطاسيون دي موليكول اورغانيك، سيتادير التمثيل ديال الجزيئات العضويه. اول حاجه نقدروا نمثلوا واحد الجزيئه بهاد لا فورمول بروت. لا فورمول بروت ديال موليكول اورغانيك nous renseigne sur la nature et le nombre, c'est-à-dire le nombre des atomes, des différents atomes constitutifs. C'est-à-dire بأن هاد لا فورمول بروت ولا الصيغه يعني الإجمالية ولا ديال واحد الجزيئة عضوية كتعطينا فكرة على نوع ديال الذرات والعدد ديالهم اللي كيكونوا لنا واحد الجزيئة. بحال دابا الا شلنا مثلا تما ليطان اللي هو C2H6. اذا لا ناتور ديال لي زاتوم اللي فيه عندنا الكربون وعندنا الهيدروجين. لو نومبر ديالهم عندنا 2 ذرات ديال الكربون و 6 ديال الذرات ديال الهيدروجين. البروبان فيه الكربون كذلك والهيدروجين فيه 3 ديال الذرات ديال الكربون و 8 ديال الهيدروجين. ليتانول فيه 2 ديال الذرات ديال الكربون، 6 ديال الهيدروجين و ذره واحده ديال الاكسجين. ونفس القضيه بالنسبه لليتانول قال لك aussi elle permet de déterminer la masse molaire de cette molécule, c'est-à-dire هاد la formule brute كتمكننا باش اننا نحسبوا la masse molaire d'une molécule organique. بحال دابا الا خدينا مثلا la masse molaire de l'éthane اللي هي M2C2H6، غناخدو ديك 2 fois M2C plus 6 fois M2H. M2C و M2H راه هما هادوك لي ماس مولير اتوميك يكونوا معطييننا. La deuxième représentation des molécules organiques, il y a la formule brute et la formule développée plane. La formule développée indique tous les atomes et tous les liaisons. دابا لا خدينا هنا الهيطان، اذا عندنا يعني التمثيل ديال كاع الذرات اللي كتكون منهم الجزيئه وكاع لي ليزون، يعني كاع الروابط بيناتهم. بحال دابا السي كيدير لنا رابطه مع السي وكيدير لنا 3 ديال الروابط مع الهيدروجين كيدير لنا رابطه مع الكربون الى اخر ذلك. ولا troisième représentation هي la formule semi développée ولا الصيغه نصف المنشوره. La formule semi-développée ne montre pas les liaisons entre les hydrogènes et les autres atomes. يعني في هاد لا فورمول semi-développée ما كنديروش لي ليزون ما بين يعني الروابط ما بين الهيدروجين وما بين لي زوطخ اتوم يعني الذرات الاخرى. بحال دابا الا خدينا مثلا هذاك ليطان CH3 عندنا حنايا هذيك الرابطه غير ما بين سي. بالنسبه لا ليزون لي ليزون ما بين الكربون والهيدروجين ما درناهمش. بحال دابا الا خدينا عاوتاني ليتانول، هانتوما شوفوا معايا عندنا CH3 CH2 يعني عندنا هذيك الرابطه الاولى غير ما بين سي والثانيه عاوتاني عندنا CH2OH، وهذيك الرابطه راه غير ما بين السي والاكسجين. ما درناش الروابط ما بين الكربون ما بين الاكسجين والهيدروجين وما بين الكربون والهيدروجين. عندنا هنا لا ريبريزونطاسيون توبولوجيك اللي هي الكاتريام ريبريزونطاسيون ولا تمثيل توبولوجي بالعربيه. La formule topologique est une représentation simplifiée des molécules organiques dans laquelle les atomes de carbone et la majorité des atomes d'hydrogène ne sont pas représentés. إذن هاد الريبريزونطاسيون توبولوجيك بحال هاد الخطوط. راه كل اكستريميتي يعني بحال دابا خدينا ليطان لي دو اكستريميتي ديالهم ولا هذيك الرؤوس ديال بحال دابا هذيك القطعه عندنا كربون. البروبان بحال دابا هنايا عندنا 3 ديال الرؤوس. عندنا
هذاك الرأس الأول، وعندنا هذاك التلاقي ديال هذاك لي دو دغوات هذاك كربون، وعندنا في ليكستريميتي ديال الكربون الآخر ديال هذاك لو تخي، هذيك لا تخي الأخرى حتى هي كربون، ستادير عندنا هنا 3 كربون. بحال دابا ليتانول عندنا تخي وحدة خط واحد، وعاد خط واحد غادي الأكسجين. إذا هذاك الرؤوس ديال الخط الأول راه فيها كربون كربون etc. Donc نشوفو bon l'écriture d'une formule topologique tient bon la représentation topologique avec l'écriture d'une formule topologique tient compte des particules suivantes. Donc les liaisons carbone sont représentées par un segment. Donc حنا كنمثلو هنا في هاد la représentation topologique غير les liaisons ما بين الكربون ولا ما بين الكربون وشي اتوم اخر. دونك هنا لي دوبل ليزون سون ريبريزونتي بار دي دوبل سيغمون. يعني الا كانت عندنا واحد الرابطه ثنائيه يعني فيها جوج خطوطه كنديرو جوج خطوطه. Lorsqu'un atome de carbone intervient dans des liaisons successives, les traits qui représentent les liaisons forment un angle environ. يعني قال لك الا كان الكربون يعني كيدير لنا دو ليزون يعني دو ليزون successives qui représentent ces liaisons forment un angle ce qui correspond يعني إلا دار لينا الكربون بواحد دوبل ليزون ياك دونك هاديك لي 3 ليزون كاملين يعني لونغل ما بين ليزون كتكون 120 دوغري. يعني هذيك الديفياسيون ما بين liaison ou liaison كتكون 120 ce qui correspond à l'angle des liaisons dans un carbone tétravant possédant une géométrie tétraédrique. Donc دابا نشرح لكم هذه. Après donc les groupements sont représentés ainsi que leur liaison. يعني هنا لو groupement هنا كنهضروا على لي groupement caractéristique دابا غنشوفوها ان شاء الله في الشابيتر الجايه. هنا واحد لابليكاسيون دونك جيسبر انكم تحاولوا انكم يعني تصايبوها. دونك هنا عندنا في الفورمول جينيرال راه كنديرو قلنا النومبر ديالاش لا ناتور ديال لي زاتوم ولا نومبر ديالهم هي فورمول بروت. فورمول ديفلوبي كنديرو يعني كاع لي زاتوم اللي عندنا وكاع لي ليزون. فورمول سيمي ديفلوبي كنديرو غير لي ليزون ما بين الكربون و بين لي زوتر اتوم ديال الهيدروجين ما كنديروهمش. ليكريتور توبولوجيك يعني كنديرو فيها غير لي ليزون ما بين الكربون ولا كربون و شي اوتر هادي شي اوتر اتوم. دونك فوالا نكملو. دونك بون غنمشيو دابا لاشين كربوني اللي هي السلسله الكربونيه بالعربيه. دونك ديفينيسيون دونك اون ابل شين كربوني او سكوليت كربوني لونشينمون دي زاتوم. يعني قالك هاد لاشين كربوني هو داك التسلسل ديال لي زاتوم دو كربون اللي كيكون لنا هذيك لا موليكول اورغانيك. باغ اكزومبل بحال دابا هنايا هذيك هي يعني اللي بالاحمر عندنا هي لاشين كربوني وبين لو سكوليت كربوني. يعني هذاك لونشينمون هذاك التسلسل ديال الكربون. بحال دابا الموليكول الاولى اللي على اليسار فيها 5 ديال الكربونات والموليكول اللي على اليمين ديالنا فيها 4 ديال لي كربون. نشوفوا هنا يعني في هذا الدوزيام باراغراف حتى هي concernant la chaîne carbonée la diversité des chaînes carbonées. يعني النوع ولا الانواع ديال لي شين كربوني. اذا غنشوفوا النوع الاول اذا سواء الشين كتكون لينيير سواء كتكون غاميفيي. يعني لينيير هي خطيه وغاميفيي هي متفرعه. دونك لا شين اي لينيير يعني كنقولوا هاد لا شين لينيير سي tous les atomes de carbone du squelette ne sont liés qu'un seul ou deux atomes de carbone. يعني هذيك السلسله كامله هانتوما غنشوفوا هاد ليكزامبل. يعني ديك السلسله كامله يعني كل كربون فيها كيكون مرتبط اما مع كربون واحد ولا جوج.
ما غيكونش 3 ولا 4. بالنسبة لا chaîne ramifiée, la chaîne est ramifiée si au moins un des atomes de carbone du squelette est lié à plus de deux autres carbones deux atomes de carbone. C'est-à-dire قال لك على الأقل في لا chaîne ramifiée على الأقل كتكون عندنا واحد الكربون اللي كيكون مرتبط مع 3 ديال لي كربون. بحال دابا هنايا الا خدينا داك الكربون اللي بالخضر كتشوفوا بانه مرتبط مع 3 ديال الكربونات. دونك هاد لاشين راها غاميفي. ملي غيكون كاع لي كربون كلهم مرتبطين اما مع كربون ولا جوج كربونات، دونك هنا كنقولوا راه الشين لينيير. غنشوفوا دابا دوزيام تيب اللي هي الشين soit ouverte soit chaîne cyclique. ouverte اللي هي يعني ouverte مفتوحة جو بونس وقيلة بالعربية، و cyclique اللي هي مغلقة. إذن نشوفو ouverte une molécule organique peut être formée par un enchaînement des atomes de carbone CCC. يعني هنايا كتلاحظوا بأن الشين كي دايرة مفتوحة، يعني اوفيرت هانتوما كتلاحظوا يعني غادي من سي حتى لسي سي سي الى اخره. دونك هنا الشين لي سيكليك هي حلقيه الا بغيتو كاع تقول، يعني التراديكسيون ديالها بالعربيه هي حلقيه. دونك لا شين سيكليك او بيان اسيكليك لي شين هنايا كاينه واحد اس زايده. دونك لي شين سيكليك او بيان لا شين سيكليك سون اس s'il y a une partie du squelette est fermée. بحال دابا هنا كتشوفوا الا انطلقنا من داك الكربون للفوق وكنمشيو بهذوك الروابط هذوك لي ليزون كتبقى غادي من سي لسي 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 في الاخر كتلاحظ بان هذيك السلسله تسدات. دونك هنا كنقولوا بان هنا لا شين راها سيكليك. بون غندوزو في لا تروازيام تيب ديال هاد لي شين كاربوني اللي هي تقدر تكون يعني هاد لا شين سوا ساتوري سوا انساتوري. ساتوري هي مشبعة، إذا تقدر تكون مشبعة ولا غير مشبعة. إذا كيفاش غتكون ساتوري أو مشبعة؟ دونك une chaîne est saturée s'il n'y a pas ou bien s'il n'y a que des liaisons simples entre les atomes de carbone. يعني قالك يعني ما بين هادوك الذرات ديال الكربون عندنا غير لي ليزون سامبل، غير خط واحد فقط. بحال دابا هنا وغنشوفو هنايا في لاشين يعني في دوزيام تيب ديال هنا هاد لو تيب. دونك هنا عندنا chaîne insaturée. قالك une chaîne est saturée s'il y a au moins une liaison multiple entre les atomes de carbone. بحال دابا هنايا كتشوفوا راه عندنا ما بين هداك السي الاول والسي اللي بالخضر، دونك كتلاحظوا عندنا دوبل ليزون. دونك هنايا كنقولوا هاد الشين راها انساتوري يعني غير مشبعة. دونك هذا هو الفرق بيناتهم. بون هنايا هذه واحد لابليكاسيون تحاولوا تشوفوها. اذا عطيناكم واحد 3 موليكول، اذا غتشوفوا بوغ شاك موليكول واش هي لينيير راميفي، واش اوفيرت ولا سيكليك، واش ساتوري ولا انساتوري. سا ديبون على داكشي اللي شفنا. غنمشيو دابا لهاديك لا دوزيام او بيان لا دوزيام غون je pense grande 3, voilà, il y a troisième paragraphe. Donc les hydrocarbures saturés, les alcanes et les cyclanes. Les hydrocarbures بالعربية هيدروكربورات. دونك نيشان يعني ترجمة حرفية الهيدروكربورات المشبعة. إذا الهيدروكربورات المشبعة هي اللي ما فيهاش لا دوبليزون لا تريبليزون. يعني عندنا غتشوفوا عندنا غير دي سامبليزون. اذا عندنا لي زالكان ولي سيكلان. حنا غنشوفوا شنو هما لي زالكان وشنو هما لي سيكلان والانواع ديالهم. بون ديفينيسيون. دونك يعني لي زالكان سون دي هيدروكاربور دو فورمول بروت C2H2N+2. يعني شنو كتعني؟ يعني قالك هادوك الالكانات هما هيدروكربورات الفورمول بروت ديالهم يعني الصيغه الاجماليه ديالهم على الشكل ديال CnH2n زائد جوج. يعني داك n مثلا الا كان واحد، اذا شنو غتكون عندنا C1 H. هانتوما شوفوا معايا الا كان n كيساوي واحد
إذا شنو غتكون عندنا هي سي واحد. دونك حنا واحد متنكتبوش، اش جوج فوا واحد زائد جوج. دونك جوج هي جوج زائد جوج اللي هي ربعة. دونك هي سي اش كات. دونك بحال دابا مثلا نفترضوا بان ان عندنا كيساوي ربعة في داك الجدول. إذا كانت عندنا سي كتساوي ربعة، إذا ها هي سي كات، و اش شنو غتكون؟ هي جوج في ربعة هي شحال؟ هي 8 زائد جوج هي 10 إلى آخر ذلك. دونك هكذا باش كنلقاو الفورمول بروت ديال شي ألكان. إذا لوغ شين كربوني سون ساتوري، حنا قلناها، يعني هادوك لي شين راه فيهم كاع غير كاملين غير دي سامبل ليزون إي نو بريزونت با دو سيكل، وما فيهمش لي سيكل. يعني راه كاين الفرق قلنا ما بين لي زالكان وما بين لي سيكلان، يعني ماشي فيرمي. Donc leurs atomes de carbone sont tétragonaux. Donc voilà, donc كيفورميو لينا واحد 4 ليزون. يعني الكربون دائما راه تيتراغونال، راكم شفتوها ديجا في الترونكوما. دونك بان راه الكربون دائما كيدير لنا 4 ديال الروابط، والهيدروجين كيدير لنا رابطه واحده، الاكسجين كيدير جوج الى اخر ذلك. نكملو. دونك غنشوفو دابا نومونكلاتور دي زالكان لينيير. دونك هاد النومونكلاتور راه هي التسميه ديال الالكانات. دونك لو نون d'un alkane à chaîne linéaire est formé d'un préfixe numérique, un nombre grec qui indique le nombre d'atomes de carbone. يعني قالك السميه ديال الالكان ياك كتكون واحد بريفيكس، يعني هو السابق، يعني جزئين. الجزء الاول كي انديكي لينا، كيشير لينا العدد ديال الكربونات اللي كاينين في لاشين، و ان سوفيكس اون تيرمينيزون ان. يعني بويسك راه الكان، يعني كناخدو هذيك ان وكنزيدوها في الاخر. اذا في هذاك في اللاتينيه عندنا الميتا ou bien الميت ات بروب بوت ou bien ميتا ايتا بروبا بوتا. راه هي ديك واحد جوج ثلاثة حنا عندنا. اذا كناخدو بحال دابا شوفوا معايا في الجدول واحد. اذا بحال دابا هنا خدينا سي اش كات، شحال فيه من كربون؟ واحد. اذا واحد باللاتينيه راه هو ميتا، كنزيدو ديك ان يعني هي الميتان. جوج راه هي ايتا. اذا غنكتبو ايتا يعني جوج كربونات، يعني جوج، وغنزيدو ان. بروبا بروبا عاوتاني في اللاتينيه هي شحال؟ هي 3. اذا غنديرو بروبان. بيوتا هي 4. شحال من كربون تما عندنا 4، هي البيوتان. البنتان اتسيتيرا، الهكسان، الهبتان، اوكتان، نونان، ديكان. نكملو. دونك فوالا. دونك هنايا دونك راه شفنا لي زالكان. هنا راه قالك المهم هنا دابا في الاول شفنا دونك نومونكلاتير قالك ديال لي زالكان لينيير. لا شفتو الفوق راه كاين لي زالكان لينيير، لي زالكان غاميفي، و لي زالكان. اذا بالنسبه لهنايا في هاد لي دو طابلو دونك عندنا لا فورمول سيمي ديفلوبي بور شاك الكان. يعني بحال دابا شفتو الميثان، دونك الميثان كيبقى يعني كتبقى نفسه فورمول بغيتي فورمول سيمي ديفلوبي. بحال دابا الايثان شنو درنا غير لي ليز ما بين الكربون باسكو عندنا دو سي. دونك هي سي اش 3 سي اش 3. بحال دابا البروبان دونك سي 3 راه كنحطو سي وكنكملو باش بعدد الروابط. يعني كنكملو هذيك الهيدروجين بحال كنفرقو بحيث شاك كربون خاصو يدير لينا 4 ديال الروابط. بحال دابا الكربون الاول دار لينا رابطه مع الكربون الثاني، اذا دار رابطه وحده. اذا باش يدير 4 الروابط خاصو 3 ديال الهيدروجين نعطيناهم ليه اللي في الوسط. دار رابطه مع الكربون ودار رابطه مع الكربون. اذا شحال دار من رابطه؟ دار جوج. اذا شحال خاصو من كربون؟ خاصو جوج كربونات. الاخر عاوتاني دار رابطه معاياش مع الكربون اللي في الوسط. دونك انا كنهضر هنا على البروبان. اذا دار رابطه وحده. اذا شحال خاصو من رابطه باش يكمل؟ خاصو 3 ديال الروابط. دونك نديرو ليه 3 ديال لي هيدروجين. وفوالا ايتترا. نفس القضيه بالنسبه للبيوتان، البنتان،
الهكسا الهبتال الاوكتان اتسيتيرا. دونك هنا غنمشيو دابا نشوفو لي زالكان. اذا حنا قلنا عندنا 3 ديال الانواع. دونك عندنا لي زالكان لينيير، ودابا غنشوفو لي زالكان غاميفي، وعاد غنشوفو لي سيكلو الكان و بين ديستيكلان. دونك نومونكلاتور ديال لي زالكان غاميفي يعني التسميه ديالهم. دونك نشوفو بعدا اول حاجه شنو هي هذا موليكول غاميفي. دونك une molécule ramifiée peut être considérée comme une chaîne principale sur laquelle sont fixées des ramifications. يعني كتقدر يعني كتكون عندنا واحد الشان اللي هي واحد الشان اللي كنسميوها السلسله يعني الرئيسيه. وفي هذيك السلسله الرئيسيه كيكون عندنا مفيكسي واحد الجذر، وبيان كنسميوه جروب الكيل. واحد الالكيل كنسميوه الالكيل اللي هو هذاك الجذر الكيلي. بحال دابا هنا الا خدينا مثلا عندنا هذيك السلسله الكربونيه دونك برينسيپال اللي هي CH3 CH2 CH3. دونك هذيك لي كربون بربعه هما السلسله الرئيسيه، وهذاك CH3 يعني هذاك الكربون اللي خارج من تما هو اللي غيكون عندنا جروبمون الكيليك. Donc la nomenclature de ces ramifications sont similaires à celle des alcanes. Il suffit de remplacer la terminaison عن par il. يعني هنا قالك بكل بساطة يعني هذاك الجذر اللي خارج بحال هذاك CH3 دونك اللي خارج يكفي اننا كناخذوا الاسم ديالو من الالكان. بحال دابا كان عندنا كربون واحد، اذا هو ماذا ان كربون واحد هو الميثان. اذا هنايا قالك غنغومبلاسيو هذيك ان باغ il، يعني اوليو باش تكون عندنا ميثان غتولي ميثيل. دونك حنا غنشوفو لي غروبمون الكيل. بحال دابا عندنا CH3 ميثيل، ملي كيكون عندنا جوج سي ايثيل بروبيل بيوتيل بنتيل اتسيتيرا. يعني كناخدو نفس التسميه ميثان. بحال دابا في الاولى ميثان حيدنا ليها ان ودرنا il، الثانيه عاوتاني ايثان حيدنا ليها ان ودرنا il اتسيتيرا. غنشوف دابا لي ريغل ا سويفر دونك pour la nomenclature de ces alcanes ramifiés. دونك اول حاجه قال اون ديتيرمين لا بلو لونغ chaîne carbonée c'est la chaîne principale. يعني كنقلبوا على اطول سلسله، هذيك هي اللي كنسميها هي اللي كتسمى السلسله الرئيسيه، والاسم ديال الالكان هي اللي كتعطيه ليه. ثاني حاجه هو دوزيام هذا étape à suivre. Donc on identifie les ramifications greffées sur la chaîne principale. يعني هذيك la chaîne principale دونك كنشوفوا يعني كنكشفوا على هذوك لي غروبمون الكيل اللي لاصقين فيها. و troisième étape on numérote la chaîne carbonique principale de sens possible. يعني كنرقموا هذيك السلسله الكربونيه اللي عزلناها. دونك وخاص يكون عندنا كانتما لو سونس ادوبتي اي تيل كو l'ensemble des indices de position des groupes alkyles soit le plus bas. يعني كنعطيو هذيك لي غروب الكيل اللي خارجين ولا هذوك الجذور الالكيل اللي خارجين كنعطيوهم اصغر الارقام. نتوما غتشوفوا on nomme le composé. on écrit d'abord le nom des groupes alkyles. يعني في الاول كنديرو لي غروب الكيل وكنديرو الرقم ديال الكربون اللي لاصق فيه شاك الكيل، وعاد كنزيدو ليه الاسم ديال السلسله يعني الالكان اللي عطاتو لنا هذيك السلسله الكربونيه. دونك حنا غنشوفوا واحد لابليكاسيون ابري. دونك غندوزو هنا الغوما قالك s'il y a plusieurs groupes substituants دونك الا كانوا ايدونتيك بحال دابا مثلا عندنا دو ميثان يكفي كنجيو في الاول وكنديرو الارقام فين جاو وكنديرو دي. كانوا 3 غنديرو تري، كانوا 4 غنديرو تيترا الى اخر ذلك. ولكن في الغالب غيكونوا دي تري. et on fait donc procéder pour par de tous les numéros attribués au groupe. دونك حنا اللي شرحت قالك الا كانوا دابا ديفيرون بحال دابا عندنا جروب ميثيل وعندنا جروب ايثيل، اذا ils s'écrivent par ordre alphabétique.
إذا هنايا غنكتبوهم باغ اوردر الفابيتيك، بحال دابا ميتيل ايتيل. اذا الاو عندنا هي الاولى، اذا غنبداو بلي ايتيل، عاد غندوزو للميتيل. بحال دابا عندنا ايتيل ميتيل وبروبيل، اذا غنبداو بالاول هو الايتيل، غنتبعوه الميتيل وعاد البروبيل، يعني باغ اوردر الفابيتيك. دونك هنايا عندنا هادي واحد ليكزومبل دونك باش تفهموا. دونك نومونكلاتور ديال هاد هاد la molécule. Donc, on détermine la plus longue chaîne carbonée, c'est la chaîne qu'on a principale. إذا أول حاجة دونك خدينا هاد لاشين، هانتوما يعني كنطلقو دائما من الكربون من ليكستريميتي، يعني هنا عندنا 6 الكربونات. إلا خدينا دابا هاد لاشين كنلقاو 5، خدينا هاد لاشين غنلقاو هي نفسها، غنلقاو 5، خدينا هادي لقينا فيها 3، لقينا هادي فيها 4. إذا شناهي أطول وحدة؟ هي اللي فيها 6. دونك ها هي هادي لا شين كربوني، سي بون. دونك سي لا شين كربوني لا بلو لونغ، هي اللي فيها 6 ديال الكربونات، حنا غناخدوها. إذا كنسطرو عليها ولا كنأطروها بحال هكدا. كنشوفو دابا لي غاميفيكاسيون غريفي سوغ هاد لا شين، يعني كنشوفو هادوك لي جروب الكيل. بحال دابا هنايا عندنا سي اش 3 للفوق، وهنا عندنا شنو سي اش 3 لتحت. اذا هنا عندنا دو ميتيل، اذا قلنا دو ميتيل حنا حددناهم. من بعد لا تروازيام ايطاب اون نيميروت لا شين كاربوني برينسيبال دو سونس بوسيبل. هانتوما غتشوفو، اذا هانتوما راه في الاولى اللي بالاحمر رقمناها من اليسار لليمين، وفي الثانيه رقمناها من اليمين لليسار. اذا شوفوا معايا دابا لي هذوك لي ميتيل شنو خداو. اذا راه عندي انا واحد الخطا لما درت ايتيل دي ايتيل، هنا نورمالمون خصها تكون دي ميتيل دي ميتيل. بون عندي جوج 3. اذا هانتوما بحال دابا اللي بالاحمر الميتيل الاول لاصق في الكربون الثاني، والميتيل الاخر لاصق في الكربون الثالث. اذا غنمشيو دابا نشوفوا يعني الترقيم الثاني. اذا كتلاحظوا بان الميتيل الاول لاصق في الكربون رقم 4، والميتيل هذا الاخر لاصق في الكربون 5. اذا عندنا 4 5. اذا شنو اللي غناخذوا واش جوج 3 ولا 4 5؟ اذا قلنا راه غناخذوا، راه كاتبين قالك لي زانديس دو بوزيسيون دي جروب الكيل سوا لو بلو با، يعني غناخذوا لي زانديس الصغار. هي جوج 3 هنا عندنا، سي بون. و في لا dernière étape on nomme le composé. On écrit d'abord on a le nom de groupe alkyle وعاد غنتبعوه سميتو. دونك هنايا شنو عندنا قلنا جوج 3، عندنا جوج ميتيلات يعني دو ميتيل، وعاد هذاك اللي فيه 6 ديال لي كربون. 6 الكربون اللي شفتو في الطابلو عندكم راه هو الهكسان. دونك فوالا احنا سمينا هاد الالكان غاميفيي. دونك هادي الطريقه اللي كنتبعو. دونك هنايا عندنا واحد دوطخ اكزومبل، بحال دابا الاول عندنا جوج ميتيل بوتان. اذا الكربون اللي لاصق فيه هذاك الميتيل راه هو الثاني، هذاك الشيء علاش درنا جوج ميتيل والبوتان، حيت عندنا في هذيك لاشين اللي بالاحمر لاشين برينسيبال 4 ديال لي كربون. وهانتوما غتشوفوا نفس القضيه، يعني غنديرها بالنسبه لي زوطخ اكزومبل. دونك دابا اون باس نومونكلاتور دي سيكلان وين سيكلو اكلان. دونك نا اون نوم لي زالكان سيكليك ou les cycloalcanes par le nom de l'alcane précédé du préfixe cyclo بكل بساطة. إذا هنايا كنشوفو بحال دابا المثال الأول عندنا فيه 3 ديال لي كربون اللي هو إذا 3 الكربونات كنرجعو لداك الطابلو الأول. إذا فيه شنو هو البروبان. إذا بويسك راه حيت هاديك لاشين يعني سيكليك يعني مغلقة، اوتوماتيكمون كنزيدو سيكلو. إذا سيكلو بروبان. غندوز دابا الحالة الثانية. شحال عندنا من كربون؟ 4 هو البيوتان. إذا بيوتان حيت فيغمي، دونك شنو غنديرو سيكلو بيوتان. غنشوفو اللي تابعاها. إذا عندنا شحال من كربون؟ عندنا 5، دونك سيكلو بنتان. اللي من بعد عاوتاني فيها شحال؟ فيها 6 ديال الكربونات. 6 الكربون هو الهكسان، دونك سيكلو هكسان. دونك هادي ساهلة بزاف كاع. نكملو. دونك غنشوفو دابا لي زيدروكاربور انساتوري.
لي زالسين. دونك انساتوري، دونك قبيله شفنا لا شين انساتوري هي ملي كتكون عندنا اما دوبل ليزون ولا تريبل ليزون. دونك هنا غنشوفو غير لي زالسين اللي هما فيهم دوبل ليزون، يعني الرابطه ثنائيه كتكون بحال تساوي. دونك ديفينيسيون دي زالسين. دونك لي زالسين سون دي هيدروكاربور نون ساتوري. داك نون ساتوري ستادير فيهم هاديك دوبل ليزون نون سيكليك ماشي سيكليك كي بوسيد دي اون دوبل ليزون. اذا فيها دوبل ليزون يعني ما بين جوج كربونات ضروري غنلقاو واحد دوبل ليزون. leur donc formule brute est CnH2n. دونك هانتوما شوفوا هنايا عندنا دونك هما بحال دابا هنايا في الحاله الاولى. اذا عندنا هذاك سي اش دونك هي عندنا هنايا بون كاين جو بونس صافي سي بون هي هذيك. دونك كتلاحظوا بان هنايا عندنا يعني هذاك الكربون يعني لي دو كربون بيناتهم واحد دوبل ليزون. لا بغينا الفورمول ديالهم دونك راك على الشكل ديال CnH2n. اذا يكفي غنحسبوا شحال عندنا هنا من السي، واحد جوج بحال دابا الحاله الاولى اللي في اليسار عندنا 6 ديال الكربونات. اذا ان شحال كيساوي 6. اذا لا بغينا العدد ديال اش يكفي هذيك 6 غنضربها بجوج هي 12. بحال دابا الحاله اللي في اليمين شحال عندنا من الكربون؟ عندنا 5 ديال الكربونات دونك هي سي 5. وشحال عندنا من هيدروجين؟ يكفي ان هذيك 5 غنضربوها بجوج صافي وغتعطينا 10 ديال الهيدروجين. Donc définition des dérivés éthyléniques. Les dérivés éthyléniques sont des composés organiques. Mais le cas des dérivés ou bien organiques, qui possèdent au moins une double liaison. يعني ضروري كتكون فيها au moins واحد double liaison. Les atomes de carbone, les double liaisons sont très gros. Donc هادي غنشرح لكم ان شاء الله في واحد لابارتي اخرى. هنايا هاد لي ديريفي éthyléniques. دونك غنبقاو غير هنايا في لي زالسين ونشوف. بون هنا غنشوف دابا نومونكلاتور دي زالسين. دونك بوغ نومي ان السين دونك اون سويت لي زيتاب سويفون. اذا l'étape الاولى on détermine la chaîne carbonique principale qui contient la liaison double bien la double liaison. هنا هي اول حاجه كنقلبوا على ايش؟ على اطول سلسله اللي فيها هذيك الدوبل ليزون. ثاني حاجه كنرقموا دونك au numéro de cette chaîne de façon que le premier atome de liaison double est le plus petit numéro possible. يعني كنرقموا هذيك الشين بحيث ان هذيك الدوبل ليزون كنعطيوها اصغر رقم. نكملوا دونك وفي هذيك التخوازيام ايتاب اون رومبلاس دون لو نو لالكان. يعني هنايا كنشوفوا غير هذاك شحال عندنا من رقم. بحال دابا كانوا عندنا مثلا 4 ديال لي كاربون. دونك 4 الكربونات هو البيوتان. اذا كانت دوبل ليزون يكفي ان هذيك ان غرطوها ان يعني غنولي البيوتان. حنا غنشوفوا دابا كيفاش يعني بريسيزمون كيفاش كنديروا هذيك النومونكلاتور. دونك اون بريسيز كوم بوغ لي زالكان راميفي لي بوزيسيون دي زالكي. نفس القضيه وكنعطيو حتى الارقام ديال لي زالكي. وحنا غنشوفوا هنايا واحد لي زيكزامبل. اذا بحال دابا ليكزامبل الاول. اذا دائما غنقلبوا على لا شين لا بلو لون يعني اطول سلسله. بحال دابا داك الاول اللي على اليسار الفوق اللي حدا اكزامبل. اذا حنا رقمناه اذا الكربون الاول كتلاحظوا هو اللي فيه شنو؟ هو اللي فيه دوبل ليزون. اذا شحال عندي هنا من الكربون؟ عندي 1 2 3 4 عندي 4. اذا غنديروا البوت. الكربون الاول هو اللي فيه لا ليزون يعني غندير 1 وشنو غندير؟ نزيد ان بكل بساطه. اذا غنمشيو دابا اللي حداه في اليمين. اذا عندنا عاوتاني كنقلبوا على اطول سلسله. اذا اطول سلسله هي اللي فيها 4 ديال لي كربون. دونك فوالا ها هي كنديروا الترقيم بحيث عاوتاني هذيك الكربون اللي فيه دوبل ليزون كنعطيوه
واحد من هذوك لي دو كربون كنعطيو أصغر رقم. إذا تلاحظوا بأن الكربون الأول هو اللي خدا أصغر رقم. صافي حنا ما كنهتموش دابا بهاديك لي ميتيل ولا شي حاجة. دونك هنا كاين واحد الخطأ. دونك هنا نورمالمون غتكون 3 ميتيل. إذا حيت هداك الميتيل عندنا لاصق في الكربون الثالث، دونك راه 3 ميتيل بوت واحد ان. دونك هي هادي التسمية ديال هاد الكربون. دونك غنشوفو دابا يعني المثال اللي من بعد اللي لتحت في اليسار. إذا عندي هاديك لاشين كربوني غنعزلناها اللي هي فيها 5 ديال لي كربون، هي لي شين برينسيبال. غنبداو دابا الترقيم. إذا إلا بدينا دابا من اليسار راه الكربون اللي فيه الدوبليزون غنعطيوه 2، ولكن إلا بدينا من اليمين راه غنبداو 1 2 3، دونك غنعطيو 3. إذا غنحصلو يعني هداك الترقيم من اليمين لليسار. سي بون. وهداك الجروبمون الكيل وهداك الميتيل اللي عندنا يعني هو هداك اللي خارج. إذا جا فاش في الكربون 4. إذا غنديرو 4 ميتيل. 5 ديال الكربونات هو البنتان. إذا غنديرو بنت وغنديرو الرقم ديال الدوبليزون، يعني أول كربون فيه الدوبليزون اللي هو الرقم 2 ان. وبنفس الطريقة غتشوفو حتى داك ديال الميتيل. إذا غنبداو عاوتاني الترقيم هنايا، عاوتاني غنبداو من اليسار باش نعطيو هاديك الدوبليزون غنعطيوها أصغر رقم. إذا غنبداو من اليسار. إذا حنا عطينا دوبليزون 1. غنشوفو هداك الميتيل اللي عندكم. إذا في هداك الميتيل راه لاصق في الكربون 2. إذا غنديرو 2 ميتيل بوت 1 ان. غنكملو. دونك هنايا شفنا لي زالتين. دابا غنشوفو لي زيزومير. Donc les isomères, donc on appelle isomères des molécules ayant la même formule brute mais de représentation développée ou semi-développée différente. يعني هنا les isomères قالك هما les molécules عندهم même formule brute، يعني نفس هذيك سميتها الصيغة الإجمالية، ولكن الصيغ يعني المنشورة ولا نفس المنشورة كتكون مختلفة. دونك حنا غناخدو هاد ليكزومبل ديال C6H14. إذا هانتوما ها الريبريزونطاسيون الأولى. إذا حتى هاديك 3 ميتيل بنتان راه حتى هي C6H14. غنشوفو الريبريزونطاسيون الثانية. تلاحظوا 2 ديميتيل بوتان، هذه حتى هي C6H14. الصيغة هذه الثالثة حتى هي 2 ميتيل بنتان، هذه حتى هي راها C6H14. نقدروا عاوتاني نلقاو هاد الريبريزونطاسيون، نقدروا نلقاو عاوتاني هادي. إذا هادو كاملين كنسميوهم ديزوزومير. علاش؟ لأن عندهم نفس الصيغة الإجمالية اللي هي C6H14، ولكن ملي كنديرو الريبريزونطاسيون يعني ديفلوبي أو بيان سيمي ديفلوبي كنلقاوهم مختلفين. إذا غنشوفو دابا هنا لي تيب ديزوزومير. إذا عندنا دي زيزومير دو كونستيتيون وعندنا ستيريو ايزومير. دونك بالنسبة للستيريو ايزومير دابا نشوفوها من بعد. دابا غنشوفو بريميرمون on va commencer par les isomères de constituant. Donc de constituant عندنا فيها 3 ديال لي تيب. عندنا isomère de chaîne, de fonction et de position. Donc غنبداو باش isomère de chaîne. Donc isomère de chaîne قالك les molécules se diffèrent par l'enchaînement des atomes de carbone. يعني قالك هادوك لي موليكول تختلف غير بداك التسلسل ديال الكربونات. يعني السلسله تقدر تكون لينيير، تقدر تكون غاميفي. ديك غاميفيكاسيون تقدر يعني مثلا تكون بحال دابا هنايا الا خدينا هاد C6H14 راه نتوما لينيير هكسان غاميفي بحال دابا هنايا، بحال دابا داك المثال اللي الفوق على اليسار اللي هو 3 ميتيل بنتان. عندنا واحد الميتيل لاصق في الكربون 3، يقدر يكون هذاك الميتيل لاصق في الكربون 2 اللي هي 2 ميتيل بنتان. تقدر يكون عندنا 2 غاميفيكاسيون يعني 2 ميتيل بيان دي ميتيل. هانتوما لاحظوا بان في المثال اللي على اليسار اللي لتحت
في اليسار عندكم دي ميتيل لاصقين بجوج في الكربون جوج، يقدروا يكونوا يعني هذوك لي دو ميتيل لاصق واحد في هذا في الكربون الثالث وواحد في الكربون الثاني، يعني فين محطوطين يقدر يكون اختلاف. فوالا دونك هذيك كنسموها ايزومير دو شين، يعني الشين مختلفة. دابا غنشوفو لو دوزيام تيب اللي هو ايزومير دو فونكسيون. دونك لي موليكول سو ديفير باغ جروب فونكسيونيل. اذا هنايا كتختلف على الفونكسيون. اذا الا خديتو الصيغه اللي على اليسار ديالكم CH3 CH2 COH، هذاك تنسميوه الديد. و الصيغه اللي على اليمين ديالكم CH3 CO CH3 سيتون. كتلاحظوا غير هذيك CO، هنا عندنا COH وهنا عندنا غير CO في الوسط. هذا هو الاختلاف بيناتهم. لي دو موليكول بجوج الصيغه الاجماليه ديالهم هي C3H6O ياك، غير هذا كنسموه الديد وهذا كنسموه سيتون. دونك هذا راه ماشي نفس المركب. حنا غنشوفو دونك هنايا غنشوفو هذاك لو تروازيام تيب اللي هما لي زيسومير دو بوزيسيون. Donc les molécules se diffèrent par la position du double liaison ou bien du groupement fonctionnel dans la chaîne carbonique. إذا حنايا غير هذاك لو groupement fonctionnel ولا هذيك لا بوزيسيون ديال دوبل ليزون كتكون يعني مختلفين فيها. بحال دابا خدينا هاد الموليكول ديال C5H12O. اذا الا شفتوا هذوك لي موليكول كاملين كلهم فيهم واحد OH. غير فين كاين الاختلاف اللي لتحت عندها OH لاصق في واحد الكربون مثلا الاول، اللي الفوق على اليسار على اليمين ديالنا OH لاصقه في الكربون الثاني، واللي في اليسار لاصقه في داك الكربون الثالث اللي في الوسط. دونك اذا هنايا يعني لا بوزيسيون ديال هاد لو غروبمون فونكسيونيل ياك البوزيسيون ديالو هو اللي كيختلف. دونك هنا كنقولوا هادو راه ايزومير دو سون دي ايزومير مي دو بوزيسيون. فوالا دونك هانتوما هنايا في الاولى كانت في الثالث، هنايا كانت في الثانيه، فوالا وهنايا هنا في الكربون الاول. دونك هنا غنشوفوا ستيريو ايزومير. دونك هنا لا دوبل ليزون dans un alcène entraîne la présence des stéréoisomères car cette liaison s'oppose à la rotation autour de son axe. يعني قالك هذيك لا موليكول يعني فيها واحد البريسونس ديال هاد ستيريو ايزومير ياك، حيت بون سيتادير يعني هذيك لا ليزون كتقدر دير واحد الروتاسيون ياك، واللاكس ديالها هو هذاك كي باس باغ هذيك لو دوبل ليزون. دونك هنا قالك سي لي دو اتوم d'hydrogène sont dans le même demi-plan par rapport à l'axe de la double liaison CC, la stéréoisomère est Z. Dans le cas contraire il y E. هانتوما غتشوفوا دونك انا شوفوا معايا قالك هنايا يعني دوك لي ستيريو ايزومير اذا عندنا سوا ايزومير او سوا زد. بحال دابا هنا خدين هاد الموليكول راه نفسها البيوتان، غير هنايا في الاو اش كتلاحظوا بان هذيك لي زيدروجين الاش ياك ديال ديك الدوبليزون ديال هذيك لي كربون ديال الدوبليزون يعني كاينين في دو بوزيسيون اللي هما ماشي حدا بعضياتهم. يعني هذاك اللي خدينا هذاك لاكس ضغوط اللاكس ديال هذيك الدوبليزون عندنا اش الفوق وعندنا اش لتحت. بالنسبه هذيك زد كيكونوا عندنا في نفس البلاصه، يعني بحال دابا هذاك دومي بلون يعني داك نصف المستوى مثلا اللي الفوق عندنا فيه لي دو اش. اذا هنا كنقولوا راه هادي زد. الا كان واحد في البلون في نصف البلون الفوق وواحد في نصف البلون التحت كنقولوا راه او. فوالا دونك حنا غنشوفوا l'influence de la chaîne carbonique sur les propriétés physiques d'un hydrocarbure, c'est-à-dire
لانفلونس يعني ديال هذيك لاشين ديال دونك غنشوفو هنا لي بروبريتي فيزيك دان هيدروكاربور. اذا غنشوفو هنا لي بروبريتي فيزيك هنا دونسيتي دي زالكان اي دي زالسين. اذا غنشوفو هنا قالك لا température d'ébullition densité solubilité d'un hydrocarbure dépend de la langue et la nature de la chaîne carbonée. يعني حتى هذيك لا température d'ébullition la densité راه كتعلق بهذيك لا لونغور، يعني بهذاك الطول ديال هذيك السلسله الكربونيه اللي كتكون ديال الكربون، وحتى لا ناتور ديالها واش لينيير ولا راميفي. بالنسبه لدونسيتي دي زالكان دي زالسين قالك بور لي زيسبيس ليكيد دان ميم فامي الكان السين اركون اشين. يعني هنا قالك بور لي زيسبيس ليكيد دان ميم فامي، يعني خصهم يكونوا سوا دي زالكان السين اركون اكسيتيرا. الشين كربوني لينيير قالك la densité par rapport à l'eau augmente avec la longueur. يعني قالك لا densité يعني الكثافة بالنسبة للماء ديال مثلا ديال لي زالكان يعني كتكبر ياك كل ما كتكون هذيك لاشين كربوني كبيرة. وعاوتاني خدينا مثلا لي زالسين، كل ما كتكون عاوتاني لاشين كربوني كبيرة كل ما كتكون لا دونسيتي كبيرة اكسيتيرا. اي ميرسي.